FM. الكلمة ليك. أنا رفضت لأسباب كتبتها على صفحتي الخاصة وعلى صفحة التفاعل الاجتماعي. رفضت كامرأة تونسية حلمت بأنه بعد زمن الترويكا واللي عانيناه واللي من برشا حاجات في قطاع الإعلام وفي برشا في الاغتيالات الى غير ذلك، معناتها عشناها الكل، الدمار والدمار اللي عشناه فيه في الفترة ذيك. جانا الباجي قائد السبسي وحركه نداء تونس اعطت وعود انتخابية، ولولا تلك الوعود الانتخابية لما وصل الباجي قائد السبسي رئيس الدولة رئيس الجمهورية الى سده الحكم او الى كرتاج. بعد ما عمل حتى شيء من تلك الوعود الانتخابية. اذا خان ناخبيه. راي كلمة خانة مش لا سلب لا سب، هي توصيف ومصطلح مجعول باش نعبروا به على هذا الفعل. Cap FM. الكلمة ليك.